العطس من المشاكل اللي بتواجه ناس كتير، ساعات بيعتبروها انها مش مشكله، وبعضها بيعتبرها انها ظاهره غير صحيه، بالذات لو بيعطس على طول في مكيف او في جو او من برفيوم او نتيجه ان هو شم شيء غريب، بيعتبر ساعات ان العطس اصبحت مشكله بتضايقه وبتاذيه نفسيا قدام الناس. احنا بنعتمد على تحليل الجلاب لان تحليل سريع ومش مستاهل ان انا اروح مختبر واسحب دم او اعمل اشعاعات او غيره عشان اطمن انا ليه بعطس. تحليل الجلاب تحليل سريع وفي ثواني ودقيق وبيتاخد بدون سحب دم، ونقدر منه نحكم فعلا هل المشكله دي لها علاقه بحساسيه في جسمك، بجهاز مناعتك، بتعرض لفيروسات او التهابات. اعتقد ان التحاليل السريعه اللي ممكن تفيدنا في مشكله زي دي، من العلم ساعات بيقف قدامها ما بيقدرش يوصل لها بالتحاليل لنتائج مريحه للمريض.